مساء الخير، ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا ريفيو عن غسالة فريش فوق اوتوماتيك 12 كيلو. بقالنا فترة ما عملناش ريفيوهات عن المنتجات، ولكن رحت اركب غسالة 12 كيلو فريش، لقيتها غسالة تحفة بجد، فقلت اعمل عليها ريفيو علشان خاطر اقدر اقول المميزات بتاعتها في موديل الغسالة دي، علشان خاطر لو حضرتك او حضرتك محتاج تجيب غسالة قبل ما تجيبها تعرف ايه مميزاتها. بالنسبة للغسالة دي 12 كيلو فوق اوتوماتيك، اللون الاسود تحفة يا جماعة. كمان فيها امكانية التشغيل بعد عودة التيار الكهربي، يعني لو الغسالة شغالة والكهرباء قطعت ورجعت بتكمل البروجرام بتاعها تاني. كمان الثبات بتاع الغسالة عالي جدا، فيها ليد اضاءة تحفة، الحلة بتاعتها واسعة جدا، الباب بتاعها هيدروليك. كمان عجبني نظام الهيدروليك بتاع الباب قوي جدا، احلى من برندات تانية كتير. كنت بركب برندات غير ديت، ولكن كان الهيدروليك بتاعها مجرد ما الباب بيوصل لتحت كان بيرزع، يعني مش الهيدروليك مش قوي. كمان وسع الحلة دي 12 كيلو معادل 14 كيلو في موديلات تانية. عندنا كمان بيكون ليها فلتر للشوائب، سهل الفك والتركيب جدا، بيلم الشوائب، ده بيتنضف باستمرار بعد كل غسلة. تمام. الغسالة دي يا جماعة 12 كيلو. دايما ناخد بالنا ان حجم غسالة بتتقدر الملابس مبلولة مش ناشفة. عندي بيكون ليها 2 رشاش في الأجناب بيخرجوا المية من تحت لفوق على الملابس علشان الملابس تنضف. وهنشوف قوة لفة الغسالة دي قوية جدا، في درج للمسحوق وللزهرة. تمام. كمان عندنا الغسالة بيكون ليها 2 مدخل مية، صمام بارد وساخن. زي ما انتوا شايفين الهيدروليك بينزل بالبطيء جدا. عندنا نظام الليد بتاعها بيشتغل مع البوردة، بيكون زرار الباور. الغسالة دي 6 بروجرام. كمان كل مفتاح مختص بتشغيل مرحلة في الغسالة، ودي ميزة قوية جدا. الليد عندنا بيضعف او بيقوى مع الاستخدام بتاع الزراير. عند اول حاجة بدوس مفتاح الكهرباء اللي هو دوت علشان خاطر ابدأ اظبط البرامج بتاعتي، ولكن دي فيها ميزة ان هي بتكون مختار البروجرام العادي اوتوماتيك. تمام. وبقدر اظبط مستوى المية بس، ولكن لو حابب انقل عليها برامج عند مفتاح البرنامج ده بينقلني على اي بروجرام انا محتاجه. ولكن هنا رسم لي البرامج رسومات اللي فوق مفتاح البرامج، ولكن هنا على الجنب اليمين بيكون ده برنامج العادي. هنا على الجنب اليمين بيكون رسم لي الرسومات اللي هو الشكل ده، وكاتب لي كل بروجرام تحت منه، يعني رسمة القميص البروجرام العادي، وفي الحراير منع الكرمشة وهكذا. عندي كل زرار هنا منفصل عن ذاته في الغسالة ديت. عندي هنا ده الغسيل، لو انا عايز اغسل 6 دقايق او 9 دقايق او 12 دقيقة بقدر اظبط الوقت. عندي هنا ده مفتاح الشطف، برضو بقدر ان انا اظبط شطفة في الغسلة او شطفتين او 3، كل ضغطة بتديني مرحلة، او لو حابب الغي الشطف خالص. تمام. كمان التاتش بتاعها او الضغط بتاعها سلس جدا. عندي بعد كده مفتاح العصر بيديني من دقيقة لحد 5 دقايق. تمام. وده كافي جدا لتنشيف الملابس وتجفيفها، وبفضل احنا بنكون على 3 دقايق افضل وقت. عندي بعد كده مفتاح مستوى المية، وده اهم مفتاح بالنسبة لاستخدام الغسالة. مفتاح مستوى المية ده بيديني 6 مراحل لمستوى المية، على حسب كمية الملابس اللي انا بحطها، على حسب مستوى المية اللي انا هسحبه. مثلا لو حطت كمية ملابس قليلة هسحب المستوى رقم 1 او رقم 2، كل ضغطة بيعلي لي مرحلة زي ما حضراتكم شايفين. لازم اخد بالي من نقطة يا جماعة في تشغيل الغسالة دي، لازم يكون المية اعلى من الملابس. عندي بعد كده مفتاح تأخير الوقت، ده ايه وظيفته؟ انا لو ضغطت عليه بالشكل ده الغسالة تشتغل بعد ساعة كده، بعد ساعتين او 3 او 4.
مش هتشتغل على طول. طب لو حبيت الغيه لازم ارجع الغي الكهرباء الباور وبعد كده اشغل. هيكون ظابط لي كل البرامج اللي انا مظبطها، ولكن هاجي المفتاح مستوى المية هو اللي هيحتاج تظبيط زي ما اتفقنا على حسب كمية الملابس. تمام. بعد كده عندي ده مفتاح درجة الحرارة، لو كده يسحب مية باردة بس، كده سخنة بس، كده الاتنين مع بعض من الصمامين بارد وساخن دافي، لان في ملابس بتحتاج مية دافية. بعد ما اظبط البرامج دي بدوس على مفتاح الستارت التشغيل ده، كده الغسالة هتسحب مية وهتشتغل معايا. عندي هنا الوقت على الشاشة جايب لي 42 دقيقة، ده توتال البروجرام كله. الغسالة بعد 42 دقيقة هتخلص. تمام. هنشوف احنا دلوقتي الغسالة هتملى مية، وهنشوف قوة لفة المروحة، ودي حاجة كمان مش موجودة كتير في غسالات فوق اوتوماتيك. دايما شايفين الغسالة الفوق اوتوماتيك لفتها في الملابس بتكون ضعيفة، ولكن هتشوفوا الغسالة دي لفتها عاملة ازاي. زي ما انتوا شايفين قوية جدا. تمام. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو وشرحنا مميزات الغسالة. كمان الثبات بتاعها عالي جدا اثناء التشغيل، تقدر لو حطيت فوق منها اي حاجة مش هتقع. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا جماعة اللي مشتركش في القناة ينزل يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. واللي محتاج يسأل على اي حاجة يسيب لي تعليق تحت وانا هرد على كل الناس. وزي ما انتوا شايفين الإضاءة تحفة، الإضاءة بتوطى وتعلى على حسب تشغيل الغسالة، وكمان الثبات بتاعها زي ما انتوا شايفين. يلا سلام على أحلى مشاهدين ومشتركين في قناة عالم الأجهزة الكهربائية.